السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم؟ بخيرين. هو مول الحانوت الصغير، هذا مول الحانوت الصغير قال لي خصني حتى انا ضروري نوقف حدا مول الحانوت. مرحبا، يوقف حدا مول الحانوت، علاش لا؟ المهم اخوتي، بغيت نوصل واحد ال message اليوم، واحد ال message على الشركة ديال دانون، شركة ديال دانون من الطرف. كيجيو عندنا واحد النهار في السيمانه، منين كنطلبوا ليهم الحليب ما عندهمش الحليب، كيحطونا لينا السلعه، كيحطوا جميع السلعه، ولكن ملي كنوصلوا للحليب ما كيعطيوناش الحليب. هاد الشيء حنا موالين الحوانت خصنا نوقفوا على هاد الشيء. علاش غادي نشدوا السلعة بدون حليب؟ هاد الشيء راه ما كتدخلش في الراس. حنايا عندنا المواطنين حتى حنايا كيجيو عندنا عند الحليب ما كيعطيونا حبه لا. دابا 2 سيمانات انا ما شديت حبه لا، وهاد السلعة اللي شديت اليوم ندير عليها فيديو. المرة الجاية الا ما كانش الحليب ما غاديش نشدها بكل وضوح. حتى نتوما خوتي، علاش كيكون السلعة موجود وفين ما مشيتي، في سوبيرات، في مرجانات، وزيد وزيد، وحنايا كيقسيونا من هذاك الشيء، ما كيعطيوناش الحليب، لا حبه لا جوج لا ثلاثه، ما كيعطيونا كاع الحليب، كيحطونا الا دانون وهذاك الشيء ديالهم. المهم اخوتي، انا موالين الحوانت راه كنعانيو في هذا الحليب، والله العظيم. هذا الحليب هو كنشدوه دابا، كنشدو السلعة ديال الشركة ديال سونترال، ولكن ما كيجيبوناش الحليب، وحنا في الازمة ديال الحليب. موالين الحوانت ما عندناش الحليب باش غادي نبيعو لل clients ديالنا. ما فهمنا والو في هذا الشيء. ملي كتمشي لمرجان ولا سوبيرات ولا شي حاجة كبيرة كتلقى عندهم الحليب كاين ب stockage، ولكن حنا موالين الحوانت الصغارين ما كيوصلوناش الحليب. ما نعرف علاش، اش من مشكل اللي كاين تماك. خصكم تحلونا هذا المشكل، حيت حنا موالين الحوانت الصغارين خصكم، حيت حنا اللي كنتعاملوا مع الناس بزاف، حتى حنا خصنا يوصلنا داك الحليب باش نبقاو نبيعوا لل clients ديالنا. هذا ال message ان شاء الله يوصل للمسؤولين.